انا بنت لي في ديك الروية من بعد واسد نحبك والضياف هذا. الله يحبك ربي ان شاء الله، يحبك ربي ان شاء الله ويكرمك ربي. وهذا الشيء احنا ما نقولوا فيه تفخر، لا هذا الشيء شتب عيني انا سيدي، خرج عندي جا عندي يا سيدي داري ها هي عيني يعني مولاها مول الامانة بروح وجا وقال لي هاك الامانة الحمد لله. الناس مجربينها جميع اللي يجي من عند سيدي الخضر صوالحهم قضية. ها سيدي انا عبد العزيز بوتفليقه الرئيس تاعنا. واه جميع اللي يجي يدي الامانة تاعو. بوتفليقه انا راني قلت له. واه شنو قلت له عمي؟ فتحت له. خير ان شاء الله. انا بغيت نفوته. بغيت نفوته في الزيارة كيما الزم. بالحق نسيب قاع الدنيا كل واحد. الزحام. كل واحد قال انا وخرت. قلت له كلاي. خير ان شاء الله. يا بوتفليقه جيت تزور سيدي الخضر. سيدي الخضر عيط لك. نبلغوه ان شاء الله. سيدي الخضر عيط لك. زايري ما يجي حتى انا نجيبه ما يسرق قبري ساقي. يا زايرين اجوا عندي وقول مرحبا بالضيف اذا زار. البيع والشراء من عندي. حانوت مخلوف حانوت العطار في خيمة شعر يا ودي. يا بوفليقه بوفليقه ايش نقولوا لك؟ الله يجعلك كل مشتاق فيك الامطار، كل ربيع فيك النوار، كل صيف فيك الغمار، وكل خريف فيك الثمار. امين. قل له بوتفليقه راني انا درناك عربه تعفوني يظل النبل يدور ما يجي والو. الله يا تربح تصبح لك. الله ينورك ان شاء الله. اسمع مليح يا واه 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 واه. نحن من شغل احنا يا هذا هو عيط لك. واه هو عيط لك. تجيت هنا. والمنطقة هذه فيها 46 اولياء الله صالح. هنا ماشي غرضو. واه نرسلوه. خاطر كاين قرية هو منين بوتفليقه منين غاشي؟ من جوات تلمسان؟ من نواحي تلمسان. خبرك عليها كي دايرة الحال. تلمسان تلم الانسان. لا لو كان خبرك عليها كي دايرة. ايوه. يا ولاد زاير من تنسبوا عليا. هو كي جا كيقوم سيدي الخضر سكن تما. يا ولاد زاير من تنسبوا عليا السابقة سبقت بالخير والسابقه بالاسعاد. جميع من توفى منكم في منزل العليا. كونه يقطع في قلب الطريق فساد. خزيت مرتب فيكم قرب للعدايا يعود ما صلى وما قرع. الولاد اللي تنوم فيهم هذه خذها عليا هو استكتبتها بخط النداد. يا رسول الله ما يصعب الغمامة. اريد منك الحرمة والعزيطه. لا تسلم فينا والدايرين بينا جميع من طلب قبل. هذا خيي هذا ربي. هذا ربي كرمه مسكين وحبه ربي وجا سيدي الخضر. حنا بغينا هو والنجو معاه واللي يتفرجوا عليه كاع رب العالمين. امين يا رب العالمين. يسترهم ويحفظهم. الله يرحمه. ايوا كلوا جاك انت يا المير قال لك روح على خاطر هنا هذه ماشي غير قال فلان. انا بغينا نديروا حفلة قلت لي ما نديرش. بالعربية راني فاهم فيك شي خمسة قال. الرسول اللي ياخذ عمري على سور كيف مثل الشعرة من العجينة. نوجد داري من السيسه عرضها وطو كيف راحت عيني من الارض للسماء. الرسول اللي ياخذ عمري عرفوا قولوا بالك من تحت شي حاجة. شعر العدناني بالك تخوفوا وروح له في سورة ينام بهجة. يا الله رزقنا من عندك رضا. إذا رضيت على عبدك ما عليه خوف. وليكن حمد للمشطات نسيت وحسنة يقول. احنا رانا خايفين من ملقى تاع ربي. كلام سيدي خربه نقولوه. هو علاش ما قبل والو؟ ماني وزير ماني قايد ماني مولاك فين نشاور في الميعاد. ماني جئت تهرب مني العباد ماني من بحال مسيد غير رب العزيز محمد. اسمي ملحق صرت صرت دار صرت. اسمي ميحو اللي مقام الكبر. ولد الخلوف الاخضر ما هو مجادي ويد الحق بعد ما هو القبور واذا با خبر من موتي غادي اللحظة اللي انا فيها. 5 قرون 6 رقم شهر لو كان طلب الدنيا كياكل لها ما تعبوا في دار.